سلام الكبيدات. غادي نشارك معكم بطاطا شلاضه اللي تحتاجوها في الصيف، تديوها معكم للبحر، ديروها لوليداتكم في الدار، كتجي رائعة وزوينه. غادي تاخذوا بطاطا تقطعوها طروفه صغار وديروا ليها شوية تاع الملحة، وغادي نديروا طيبوا الماء وتخويو عليها وديروها تسلق. غادي تسلق غير شوية، ما تسلقش بزاف. صافي غادي نديروها حتى تبرد، وغادي نديرو فيها شوية ديال البصله، واحد البصله صغيرة، وغادي تقطعوا شوية ديال المعدنوس تضيفوا عليها. غادي نضيفوا عليها شوية ديال الكمون كيف ما كتشوفوا في الفيديو. غادي نضيفوا معلقه صغيرة ديال الكمون، الملحة. غادي تكثروش الملحة حيت انا اصلا سلقتها بالملحه. وغادي نديروا قطرات ديال الحامض، ضروري الحامض. وغادي نديروا زيت البلدية البنات، الا ما كانتش عندكم زيت البلدية بلا ما ديروها، حيت هي كتواتى مع زيت البلدية والبصله. ضروري زيت البلدية والبصله هما اللي كتجيبهم هاد الشلاضه هادي. صافي هنا غادي نتخلطوها مزيان حتى تتخلط مزيان وديروها تبرد، وبصحتكم وراحتكم اختي. ديروها راه زوينة بزاف، كتبغيوها الوليدات.